عندما تعطسين، تتفاعل الأمهات المغربيات بطرق متنوعة. أولاً، قد تسمعين دعاء تقليدي مثل يرحمك الله. بعدها، غالباً ما يسألن عن حالتك الصحية، خوفاً عليك من المرض أو الزكام. وقد يقترحن بسرعة علاجات منزلية مثل شرب شاي بالنعناع الساخن مع الليمون أو وضع زيت الزيتون على صدرك. في بعض الأحيان، يعتبر العطس علامة على أنك بحاجة إلى الراحة أو أنك مرهقة، لذلك قد تنصحك أمك بأخذ قيلولة أو تخفيف العمل. باختصار، ردود أفعال الأمهات المغربيات عند العطس تعكس مزيجا من الاهتمام والخوف والرغبة في تقديم المساعدة والرعاية التقليدية، وغالبا ما تكون مصحوبة بدعوات ورعاية من القلب. بالإضافة إلى ذلك، قد تسمعين تعليقات مثل بسم الله أو الله يشفيك، وربما تطلب منك أمك تغطية فمك في المرة القادمة. تذكري، كل هذا نابع من الحب والرعاية الأمومية التي لا تضاه. 53.